وزنك كام بصراحة؟ يعني حوالي 75. طب انت شايف ان ده كتير ولا قليل؟ في الوقت اللي احنا فيه حلو مش وحش. طب تزيد ولا تقل؟ لا كده حلو، ولا زيد ولا قل. صراحة مش عارف، حاولت اوزن نفسي قريب قبل كده. ليه بقى؟ مش عارف، مش فاضي. ولا عشان خايف لا تبقى كتير؟ لا مش كتير ولا حاجة. طب يعني تعمل ممكن مثلا تبقى في الحدود قد ايه؟ 80 85 كيلو. 65. 94. 97. 97؟ شايف ان ده زيادة شوية؟ زيادة زيادة شويتين بس. ليه يعني؟ ما ده السؤال. 69. ايه الاحراج ده؟ انت عمال تقول لي ثانيه واحده وبتاع. 59. 69. لا مش عارف يعني ايه. يعني حوالي حاجه و70 كده. طب انت شايف ان ده كتير ولا قليل؟ يعني كتير شويه ومش قليل قوي يعني. مناسب. صباح الجمال.